السلام عليكم، معكم حسان من ايكيباج قرا. اليوم ان شاء الله غادي نطرق للدرس ديال لانتيغرال، وبالضبط الكالكول براتيك ديال لي زانتيغرال اللي فيه بزاف ديال الفقرات. اول فقره ديالنا تكون هي الكالكول ديال لانتيغرال ديال لي فراكسيون اللي قراناهم في الاس 1. وضروري قبل ما نطرقوا لهذه الفقره خاصنا نكونوا عارفين ضروري لا ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل ديال لي فراكسيون راسيونيل. عندنا دو تيب ديال لي فراكسيون راسيونيل اللي خاصنا نكونوا عارفين ضروري لا ديكومبوزيسيون ديالهم. هي بصفه عامه كيتكتب على شكل لانتيغرال ديال او ديال واحد لا فونكسيون تي فوا دي تي، بحيث ان هاد او يمكن ليه تكتب على شكل ديال واحد دي تي سور ا تي بلس بي، ولا يمكن ليه تكتب على شكل يمكن ليه تكتب على شكل دي دي. هنا يمكن اس اس افيك اس ابارتيان ا ان اتوال. هنا عاوتاني يمكن ليه تكتب على شكل دي تي فاكتور دي تي كاري بلس بي تي بلس Q à la puissance S avec S appartient à n étoile. أو لا بواحد الصيغة أخرى كنا نكتبو على شكل T dt على شكل على T au carré plus PT plus Q à la puissance S. S دايما كتنتمي n ما عدا صفر. هي هاد النوع هذا ساهله لا ديكومبوزيسيون ديالو دغيا يمكن لنا نديرو ليه لا ديكومبوزيسيون. يمكن الاكثريه كيجينا فيه الالان ديال ا تي بلس بي، يعني نحولو كيمكن لنا هذا نحولو على شكل اف بريم على اف. اما فيما يخص هذا كيكون فيه مشكل ضروري. اولها خاصنا كيما تكتب خاصنا نرجعوا هذا دون فاكتور ايريدكتيبل، يعني ما يمكن ليه يتقسم الا على راسو وعلى واحد. ما كاينش شي قاسم مشترك ما بينه وبين شي حاجه اخرى، كيمكن ليه يتقسم غير على راسو هو نيت. هذا اللي قلنا هو اللي كيكون فيه المشكل. كنشدو هاد تي او كاري بلس بي تي باش دابا كنعطيكم الحل ديال المشكل اللي تعطيكم اون فراكسيون راسيونيل بحال هذا بلس كيو كتساوي صفر. ضروري هذا خاص تكون بي او كاري موان 4 بي موان 4 كيو خاصو يكون صغر من صفر، يعني الدلتا ديالو سالبه. عنده غير حلول ماشي في ار، عنده حلول في سي. قلنا باش نحلو باش نعطيكم الحل باش نرجعوا هذا اون فاكتور ايريدكتيبل. هذه خاصنا نحطو اون هاد لو ترينوم خاصنا نحطو سو فورم كانونيك، يعني بصيغه اخرى هاد تي او كاري بلس بي تي بلس كيو يمكن نكتبوها على شكل تي بلس بي سور 2 au carré plus Q moins P au carré sur 4. هذه كتسمى اون ميتر لو ترينوم سو فورم كانونيك. ملي كنحطوه على هذا الشكل هذا كيرجع لنا ساهل. في الاكثريه كيمكن لنا نحولوه ملي كيكون دي تي على هذا كيبقى لنا كيكون عندنا لارك طونجوند ولا شي حاجه اخرى بحال هكا. وكنوضعوا هذا اللي الوسط هنا كنوضعوه هو لامدا كاري. هذا كنوضعوه لامدا كاري، هذا كنوضعوه لامدا فوا او. كيما قلت لكم كنحطو اون فورم كانونيك، يعني ما وضعنا دابا هاد التغييرات المتغير. دابا هذا غادي يولي لنا على شكل لانتيغرال من ا حتى بي ديال دي او سور او au carré u carré plus 1 à la puissance s avec s appartient à n étoile. وهذا اللي فيه مشكل حتى هو بحالو كيولي لنا على فورم من ا حتى بي ديال u دي u على u au carré plus 1 à la puissance s avec s appartient à n étoile. هذا راه تحل المشكل. هذا اللي محلول دابا. يمكن دابا هاد جوج محلول الاشكال ديالهم. هذا يكفي اننا نهبطوا واحد على جوج، وغادي نضربوها في جوج، وغادي تولي لنا بحال اللي قلتو واحد على جوج لانتيغرال من ا حتى بي ديال u au carré plus 1 prime sur u au carré plus 1 à la puissance s fois du. وهذه كما كتعرفوا شنو هي ضروري. هذه هي بحال اللي قلتو اف بريم فوا اف اس ان. هاد اس تولي لنا نطلعوها الفوق وتولي لنا موان اس. هذه لانتيغرال هذه عارفين ضروري عارفين لانتيغرال البريميتيف ديالها.
دونك كيتحل لنا المشكل. اما بالنسبه لهذا كنديروا فيه لا ميثود ديال لانتيغرال بار بارتي، ولا شفتوا واحد الفيديو ديالنا راه حطينا فيه الخاصيات ديال لانتيغرال بار بارتي. الان غادي ندوز لواحد المثال. ناخذ واحد لانتيغرال، نحسبوا بريميتيف ديال دي تي على تي بلس 1 فاكتور دو تي كاري بلس 1. يعني ضروري خاصنا نديرو ليها لا ديكومبوزيسيون. كنشدو هادي هو او، هادي بحال قلنا هذا على شكل لانتيغرال ديال او دو تي فوا دي تي. كنشدو هاد او لي تي هذا وكنديرو ليه لا ديكومبوزيسيون. او لي تي ايكال ا 1 sur t plus 1 facteur de t carré plus 1. Donc égale à a sur t plus 1 plus a t plus pt sur plus c sur t carré plus 1. Donc لا بغينا a اش كتساوي لينا؟ راه كتساوي لينا هي 1 على تي كاري بلس 1 افيك تي غتاخد القيمه ديال ناقص 1، حيت هذا كنديرو هي تي بلس 1 كتيكالا 0، دونك تي ايكالا موان 1. هي هادي اللي حطينا هنا، وكيبقى لنا نعوضو. دونك ا كتعطينا، كنعوضو هنا ناقص 1، دونك كتعطينا 1 على 2، دونك ا هي 1 على 2. دابا بغينا بي، بغينا بي ها هي غنحسبو بي كتساوي لنا باش كتساوي لنا 1 على تي بلس 1، ولا بغينا بالاحرى بي بلس سي. هنا تي شنو غادي نعطيوها؟ شنو هو العدد اللي نعوضوه هنا ويعطينا الصفر؟ حيت حنا كما كنعرفوا اي او كاري هو ناقص 1، دونك الا عوضنا اي هنا تعطينا ناقص 1 بلس 1، دونك كتعطينا الصفر. دونك غنديرو بي اي، داك المتغير حتى نعوضوه اي كيساوي لنا، دونك كيساوي لنا هو 1، دونك افيك تي ايكالا اي. دونك هنا اي بلس 1، هنا الا ضربنا في الاكس هنا، دونك غادي تولي لينا تولي لنا هنا i moins 1 sur i plus 1 facteur de i moins 1. دونك اللي كتعطينا i moins 1 sur هادي شنو كتعطينا؟ كتعطينا هي بحال قلنا هادي هي من متطابقة من الدرجة الثالثة، دونك كتعطينا ناقص 1 ناقص 1 اللي كتعطينا هي ناقص 1 على 2 i ناقص 1 بلس 1 على 2. دونك هنا لا درنا ليدونتيفيكاسيون ما بين هادي وهادي غادي نلقاو بلي بي كتساوي لينا ناقص 1 على 2 وبلي سي كتساوي لينا 1 على 2. دونك حنا دابا لقينا هاد الاعداد ا و بي و سي، دونك كيبقى لنا غير التعويض. حنا كنعوضو دابا، دونك كما قلنا ا لقيناها هي 1 على 2، بي لقيناها هي ناقص 1 على 2، سي لقيناها هي 1 على 2. كما كتعرفوا دابا لانتيغرال كيرجع لنا ساهل. دونك دابا كيما لقينا هاد المجهولين ا و بي و سي، دونك هنا كيمكننا نديرو لانتيغرال دابا. دونك لانتيغرال ديال او دو تي دي تي، ولا غير البريميتيف بصفه عامه كتساوي لنا هي هاد 1 على 2 نحطوها، هذه كتكتب على شكل 1 على 2 لانتيغرال. هادي هنا نقدروا نديرو تي بلس 1 بريم سور تي بلس 1 فوا دي تي. كما كتعرفوا اف بريم على اف هي الان ديال اف، القيمه المطلقه ديال اف. هنا نعملوها بهذا ناقص 1. هنا غادي يبقى لنا عاوتاني بحال قلتو واحد المشكل. هنا مثلا هنا بلس، هنا نديرو الموان نخرجوا الموان كامله، دونك موان لانتيغرال ديال موان 1 سور 2، غنديرو موان 1 سور 2 ديال لانتيغرال ديال تي موان 1 سور تي كاري بلس 1. دونك هنا كما قلت لكم هنا وصلنا هنا، دونك كيولي لنا دابا لانتيغرال ساهل، هي 1 على 2 لانتيغرال ديال تي بلس 1 بريم على تي بلس 1 فوا دي تي موان 1 سور 2 l'intégrale ديال t sur t carré plus 1 dt plus 1 على 2 l'intégrale ديال 1 sur t carré plus 1 dt.
دونك الان غادي نمسح هنا وغادي نكملو. دونك كتولي لينا هي لانتيغرال ديال او دو تي فوا دي تي كيساوي لنا واحد على جوج الان ديال القيمة المطلقة ديال تي بلس ان. هنا هذه كما كتعرفوا هذه هي الارك طونجونت، دونك بلس ان سور دو ارك طونجونت ديال تي. هنا كما قلت لكم هذه غادي نهبطوا عاوتاني واحد على جوج هنا ونضربوا في جوج هنا، دونك غتبقى لنا ناقص واحد على 4 الان ديال تي كاري بلس ان. هنا عندنا تي كاري بلس ان راه موجبه دائما كما شفتوا معايا، عدد موجب وزدنا عليه واحد، زدنا عليه واحد العدد دونك راه كيبقى موجب. دونك هذه هي البريميتيف بلس اون كونستانت. كانت هذه هي الفقره ديالنا على لي زانتيغرال ديال لي فراكسيون. حد هنا غادي تحبس الحلقه ديال اليوم. الفقره الجايه غادي نديروها ان شاء الله اللي خاصه بلي فونكسيون بولينوميال.